تعدي الشمكار. احصلتي وبنتي على حقيقتك. ما تقولش شمكار، انا راه انسان قاري واعي وصانع محتوى كيحارب الفساد. لا باينة غير من دوك الاوديوات الاخرى اللي سرب يوسف الزروالي بلا راك مربي احسن تربيه. والفساد الوحيد اللي بان ليا هاد الساعة هو فسادك الاخلاقي وفساد الروح ديالك اللي وصل حتى النخاع. ولسان عندك اخويا وموسخ ما يخرج غس منو العسل. كتبين للناس بلي راك انسان نقي وانت في الحقيقة اكبر شمكار. وراه لا بينت لهم الحقيقة ديالي وراه يبلوكيوني. وراك بنتي على حقيقتك وسالات المسرحية ديالك. انت راه خاصك قبل ما تصنع الفن، حاشا واش نسميوه محتوى، خاصك تمشي تعاود في التربية وتصلح فمك الموسخ وتشلو مزيان قبل ما تهضر على الناس الشرفاء وتعدى عليهم بالكذوب والتشهير. يلا حيد عليه من هنا النصيصيب، الشميكير، المرتزق، المشهير، الكذاب.